كما جاء في الحديث لما قال النبي عليه الصلاة والسلام لعدي، قال: يا عدي ما يفرك، يا عدي ما يفرك، أي ما الذي يجعلك تفر من الدين؟ أيفرك أن يقال لا إله إلا الله؟ وهل من إله غير الله؟ ثم قال له: يا عدي ما يفرك، أيفرك أن يقال الله أكبر؟ وهل شيء أكبر من الله؟ وهل شيء أكبر من الله؟ فكلمة الله أكبر تدل على كبرياء الله وعظمته، وأنه تبارك وتعالى لا شيء أكبر منه، لا شيء أكبر منه، وأنه تبارك وتعالى الكبير المتعال. وإذا أردت ما يعينك على تحقيق فهم هذا المعنى فتأمل في مخلوقات الله العظيمة الكبيرة التي يدهش العقول كبرها وعظمها، وهي مخلوقات لله ليست شيئا أمام كبريائه وعظمته سبحانه وتعالى. وتأمل ذلك في حديث النبي الذي رواه عنه أبو ذر رضي الله عنه، وهو في المسند وغيره، عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول أبو ذر: دخلت على النبي عليه الصلاة والسلام وجالس في المسجد الحرام، فقلت: أي آية من كتاب الله أعظم؟ قال: آية الكرسي. ثم قال عليه الصلاة والسلام: ما السماوات السبع في الكرسي إلا كحلقة ألقيت في فلاة. ما السماوات السبع والأراضون السبع في الكرسي إلا كحلقة ألقيت في فلاة. والكرسي في العرش مثل ذلك. والله عز وجل قال: وسع كرسيه السماوات والأرض. تأمل هنا السماوات السبع والأراضون السبع على كبرها واتساعها وترامي أطرافها، نسبتها إلى الكرسي كنسبة حلقة من حديد، كنسبة حلقة من حديد رميتها في الصحراء. ماذا تساوي حلقة من حديد صغيرة رميت في صحراء كبيرة؟ أي شيء تساوي؟ قال: ما السماوات السبع والأراضون السبع في الكرسي إلا كحلقة ألقيت في فلاة، يعني في صحراء. حديدة صغيرة رميت في صحراء، أي نسبة بين الحديدة والصحراء؟ قال: والكرسي في العرش مثل ذلك، يعني نسبة الكرسي إلى العرش مثل نسبة السماوات السبع والأراضون السبع للكرسي. فتأمل هذه النسب. وإذا تأملت هذه النسب من جهة أخرى، الأرض التي تمشي عليها والجبال التي حولك، عندما تتأملها تقول: سبحان الله، كبيرة هذه وعظيمة، الجبل هذا كبير جدا. إذا تأملت نسبة الأرض التي أنت عليها والجبال التي تحتف بك، ما هي نسبتها إلى الأرض عموما؟ والأرض عموما ما نسبتها إلى الأراضون السبع، والأراضون السبع ما نسبتها إلى السماوات السبع، والسماوات السبع ما نسبتها إلى الكرسي، والكرسي ما هي نسبته إلى العرش العظيم. وهذه مخلوقات لله يدهشك كبرها. مما يدهش في كبر المخلوقات ما جاء في الحديث الصحيح أن نبينا عليه الصلاة والسلام قال: أذن لي أن أحدثكم عن أحد الملائكة وهو من حملة العرش، ما بين شحمة أذنه إلى عاتقه تخفق فيه الطير 700 سنة. ما بين شحمة أذنه إلى عاتقه تخفق فيه الطير 700 سنة. شحمة الأذن بالنسبة لنا هذه، والعاتق هذا. ويقول عليه الصلاة والسلام: تخفق الطير ما بين شحمة الأذن إلى العاتق 700 سنة. بمعنى لو أن طائرا طار من عاتق الملك متجها إلى شحمة أذنه يحتاج إلى 700 سنة طيران حتى يصل إلى شحمة الأذن من حملة العرش. وهذه المسافة بالنسبة لنا لا تكفي لأن يقف عليها الطير، لا تكفي هذه المسافة لأن يقف الطير، فضلا عن أن يطير قليلا، فضلا عن أن يطير 700 سنة.
قال ما بين شحمة أذنه إلى عاتقه تخفق فيه الطير 700 سنة. هذه مخلوقات كبيرة جدا وعظيمة، والذي خلقها من العدم وأوجدها من العدم هو الله سبحانه وتعالى، وهذا كبر مخلوقاته، فكيف بكبر خالق المخلوقات الذي لا يقادر قدره ولا يدرك كيفية عظمته وكبريائه سبحانه وتعالى. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. وهنا تعجب غاية العجب مع هذه العظمة والكبرياء والجلال والكمال وتفرده تبارك وتعالى بالخلق والرزق والإحياء والتدبير، ترى في كثير من الناس بل أكثر الناس كما قال الله عز وجل وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين، تجد أكثر الناس ينصرفون عن عبادة هذا الرب العظيم والخالق الجليل إلى عبادة إما تراب أو قبة من القباب أو شجرة من الأشجار أو ضريح من الأضرحة، يتوجهون إليها بالسؤال والطلب والنداء وعرض الحاجات. ويا سبحان الله، أين عقول هؤلاء؟ أين عقول هؤلاء عن الالتجاء والافتقار والانكسار والذل والطلب والالتجاء إلى الرب العظيم والخالق الجليل تبارك وتعالى الذي بيده أزمة الأمور؟ وهذا مما يبين لنا مقام التوحيد وشأن التوحيد، وأن من عرف الله سبحانه وتعالى وعرف عظمته وجلاله وكماله وكبرياءه لا يصرف العبادة إلا له، لا يصرف العبادة إلا له ولا يلتجئ إلا إليه سبحانه وتعالى، لأنه الرب العظيم والخالق الجليل والمالك القدير الذي بيده أزمة الأمور، بيده الخفض والرفع والعطاء والمنع والعز والذل والهداية والضلال والتوفيق والحرمان، كل شيء بيده تبارك وتعالى. فكيف يلتجأ إلى غيره؟ كيف يلتجأ إلى سواه؟ كيف يلتجأ الإنسان إلى مخلوق من المخلوقات ويدع رب الأرض والسماوات؟ كيف يلجأ إلى تراب ويدع الرب العظيم الخالق الجليل تبارك وتعالى؟ فالشاهد أن هذه الكلمات المباركة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر جمعت الخير كله في مقام التوحيد والثناء والتعظيم والتنزيه لله تبارك وتعالى.